هذه كاينه 98. نعم رخلة دافع هذه راها في البيرين، ضواحي البيرين، بعيدة عن البيرين شوية. هذه كاين اللي راها قريب، كاين اللي راها مؤخرة شوية، كاين اللي كسرت وكاين اللي مازالت.